علم الجيب بيقولك خلي بالك من الذهب المغشوش. جروبات الذهب المستعمل اللي بمصنعية قليلة انتشرت جدا على فيسبوك وتليجرام، وطبعا بتستغل ارتفاع سعر الذهب وزيادة الطلب عليه، والناس ما بتصدق تلاقيه أرخص شوية من المحلات فبيشتروا. لكن خلي بالك الشراء بالطريقة دي ممكن يعرضك لمخاطر كبيرة جدا. أولها إن الذهب ممكن يكون مسروق وانت ما تعرفش، ووقت بيعه تحصل المصيبة وتتورط. المشكلة التانية إنها مجوهرات مجهولة المصدر، يعني أنت مش متأكد هي جاية منين، وغالبا مش معاها فاتورة، ولو معاها ممكن تكون مضروبة، ما أنت ما شفتش بعينك. المشكلة التالتة إن ممكن العيار يكون مغشوش، تشتري ذهب عيار 21 وتكتشف إنه 18 وقت البيع. وأخيرا وليس آخرا إن الذهب أصلا ممكن ما يكونش ذهب، صيني بقى أو نحاس، يعني ذهب مغشوش. هو على فكرة بيتعامل باحترافية جدا صعب حد يعرفها، حتى لو بتقيمه عند جواهرجي. هتقولي إزاي؟ هقولك إن الجواهرجية نفسهم الفترة اللي فاتت صرحوا إنهم اتعرضوا لأكتر من عملية نصب، وإنهم اشتروا ذهب مغشوش من ناس اكتشفوا بعد كده إنهم عصابات استغلت نقص السبائك والجنيهات الذهب وبعت لهم نحاس مطلي باحترافية شديدة، وما عرفوش غير بعد ما الكارثة حصلت واتورطوا فيها. طيب إيه الحل؟ بسيطة، ما تشتريش ذهب غير من جواهرجي معروف وموثوق فيه وله اسمه وسمعته، وتأكد من فاتورتك، ولازم لازم لازم يكون مكتوب فيها كل التفاصيل علشان تبقى في المضمون.